بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في القناة ديالكم بريدج اوف نوليدج. الكور ديال اليوم غيكون على لا ريغولاريزاسيون دي ستوك اللي غيكون اول كور في سلسلة لي طرافو دانفونتير بحول الله. من بعد غادي نشوفوا لي كور ديال لامورتيسمون، لي بروفيزيون اي لا ريغولاريزاسيون دي كونت دو برودوي اي دو شارج. الوغ قبل ما نبداو غنهضروا اون جينيرال على هاد لي طرافو دانفونتير. À la fin de chaque exercice comptable, généralement le 31-12 de l'année N, l'entreprise, avant de présenter ses états de synthèse, les bilan, CPC, l'état d'information complémentaire, etc., l'entreprise doit obligatoirement passer par les travaux d'inventaire. Pourquoi? Afin de valoriser son actif et donner une image fidèle de son patrimoine. بمعنى أنه الهدف من هاد les travaux d'inventaire هما جوج. الهدف الأول هو تعرف لونتربريز القيمه ديال داكشي اللي عندها، وثاني هدف هو ان داكشي اللي مسجل على لونتربريز في لا كونطابيليتي يكون كيمثل الواقع، وهادشي اللي كنقصدو بدوني اون ايماج فيديل دو سون باتريمون. الوغ نبداو في الكور ديالنا ديال لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. واول حاجه غتكون هي لا نوسيون دي ستوك. الوغ ان ستوك est un ensemble de biens et services que possède l'entreprise et qui sont soit vendus comme des marchandises dans le cas d'une entreprise commerciale, ou bien comme les produits finis dans le cas d'une entreprise industrielle. Soit ils sont consommés comme les matières et fournitures dans le cas d'une entreprise industrielle. Alors, à travers l'inventaire extra-comptable, liquide d'ERF la fin de chaque exercice, qui fait le 31-12 de l'année N en général, l'entreprise كتعرف من هذا l'inventaire extra-comptable la quantité qu'elle possède de chaque produit. أول حاجة شنو كنقصدو بهذا l'inventaire extra-comptable؟ مثلا انت عندك شي entreprise ولا شي محل، فهاد la fin de l'exercice comptable كتمشي كتهبط داك الريدو، كتحسب هاد السلعة اللي عندك حبة حبة باش تعرف la quantité اللي عندك و la valeur ديالها، كيف ما كانت لا مهنه ديالك او لا بروفيسيون ديالك. اون فوا كتعرف هاد لو ستوك اللي عندك في لا فان داني، كدوز وكتقارنو مع الستوك اللي كان عندك في الديبي داني. هاد لا ديفيرونس بين ستوك فان داني وبين ستوك دو ديبي داني كيتسمى لا فارياسيون دو ستوك. الوغ لا فارياسيون دو ستوك هي لا ديفيرونس انتر لو ستوك فينال اللي كيكون عندنا في لا فان داني اي لو ستوك انيسيال اللي كيكون عندنا في الديبي داني. مزيان. Alors, comptablement, le montant du stock initial figure dans la balance avant inventaire. كتمشي la balance avant inventaire باش تقلب على le stock initial. Alors que le stock final كيف ما قلنا فين كتلقاه كنحصلوا عليه à travers l'inventaire extra comptable. مزيان. l'inventaire extra comptable كيخليك تحصل على stock final، ولكن ستوك انيسيال كيف ما قلنا كتمشي لا بالونس افون انفونتير، ولكن في لا بالونس افون انفونتير ما غتلقاش مكتوبه تما ستوك انيسيال واحد المونطون، كتلقى لو مونطون دو ستوك انيسيال سو لو نون ديال لا فارياسيون دو ستوك. ملي كتمشي لا بالونس افون انفونتير باش تقلب على ستوك انيسيال ما غتلقاش مكتوب هكذا ستوك انيسيال، غتلقى فارياسيون دو ستوك. ملي تلقى فارياسيون دو ستوك عرف بلي داك المونطون اللي تما راه سي لو مونطون du stock initial. Alors, on distingue entre la variation des stocks de marchandises, de matières et fournitures et de produits finis. بالنسبة لهاد لي ستوك سواء كانوا de marchandises أو de matières et fournitures أو des produits finis، la formule كتبقى ديما هي هادي stock final moins stock initial كيعطينا la variation de stock. مزيان. هاد la variation de stock mais c'est pas une fin في حد ذاتها. لا فارياسيون دو ستوك كنستعملوها باش نحسبوا دوطخ بوست. اون فوا كنحسب هاد لو كونط ديال فارياسيون دو ستوك كنمشيو باش نحسبوا دوطخ بوست اللي بغينا. مثلا في لو كاد مارشانديز هاد لا فارياسيون دو ستوك كتخلينا نحسبوا لاشا ريفوندو دو مارشانديز. هاد لاشا ريفوندو دو مارشانديز ايغال لي زاشا دو مارشانديز نيت موان لي فارياسيون دو ستوك. مين كنقولوا اشا دو مارشانديز نيت يعني اشا دو مارشانديز moins le rabais remise restauré. عاد كنديرو moins la variation de stock. في هذه الحالة أو في الحالة ديال لي ستوك اون جينيرال كيكون عندنا دو كا. الكا فين ستوك فينال كبير على ستوك انيسيال، والكا ديال فين ستوك فينال
صغير على ستوك انيسيال. نبداو بالحاله ديال ستوك فينال كبير على ستوك انيسيال، يعني انه لا فارياسيون دو ستوك اي بوزيتيف، سو كي سينيفي كون ان ستوكاج. يعني ستوك اللي بدينا فيه في الديبي داني بارابور للستوك اللي سالينا به، ستوك اللي سالينا به كبر من ستوك اللي بدينا به، يعني كان عندنا ان ستوكاج او كور دو لاني، يعني اوتوماتيكمون عندنا اون ديمينيسيون دي شارج. من الفوق ما غاديش نزيدو نستوكيو، خصنا نديرو اون ديمينيسيون دي شارج. بالنسبه للكات الثاني ملي كيكون عندنا ستوك فينال صغر من ستوك انيسيال، سكي سينيفي اون فارياسيون دو ستوك نيجاتيف. بنفس البرانسيب ديال قبل غادي نقولوا بلي عندنا ان ديستوكاج، سيتادير اوتوماتيكمون اون اوغمونطاسيون دي شارج. مزيان، دابا غادي ندوزو الفارياسيون دو ستوك ديال لي ماتيير اي فورنيتور. في هذه الحاله غادي نحسبوا لو بوست ديال اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور اللي هو ايغال اشا دو ماتيير اي فورنيتور نت موان فارياسيون دي ستوك ديال هاد لي ماتيير اي فورنيتور. لاشا دو ماتيير اي فورنيتور نت هو اشا دو ماتيير اي فورنيتور موان لي رابي ريميز ريستورن ريلاتيف ديال هاد لي ماتيير اي فورنيتور موان لا فارياسيون دو ستوك. حتى في هذه الحالة عندنا دو كا، الكا ديال ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال، يعني ان ستوكاج اوتوماتيكمون اون ديمينيسيون دي شارج، و لو كا ديال ستوك فينال صغر من ستوك انيسيال، يعني كان عندنا ان ديستوكاج او كور دو لاني اوتوماتيكمون اون اوغمونطاسيون دي شارج. ندوزو للكا الثالث والاخير اللي هو ديال لي برودوي فيني اي اون كور. هنايا دزنا من لي شارج اللي كيكون فيها دو كا ديال لي مارشانديز و ماتيير فورنيتور، لو كا ديال لي برودوي فين كيكون عندنا غير الفارياسيون دو ستوك ديال هاد لي برودوي فين. في هاد الحاله كنحسبوا لا برودكسيون دو ليكزيرسيس. الوغ لا برودكسيون دو ليكزيرسيس يعني شحال نتجنا في العام ايغال ا لا فونت دو بيان برودوي بلس لا فارياسيون دي ستوك. الوغ هاد لا فونت دو بيان برودوي نت كتكون من لا فونت دو بيان برودوي اللي غالبا كتكون من الفونت برودوي فيني وماشي من لا فونت مارشانديز. اتونسيون لا فونت مارشانديز ما كتدخلش هنا، موان لي رابي ريميز ريستورن اكوردي اللي هي الكونت ديال 71 29 بلس لا فارياسيون دو ستوك. لا فارياسيون دو ستوك هي اللي كنحسبوها كيف ما قلنا، كتعطينا دو كا. الكا ديال ستوك فينال كبر من ستوك انيسيال، يعني كان عندنا ان ستوكاج او كور دو لاني سكي سينيفي اون اوغمونطاسيون دي برودوي. وفي الكا الثاني فين كيكون عندنا ستوك فينال صغر من ستوك انيسيال، يعني كان عندنا ان ديستوكاج او كور دو لاني، يعني اون ديمينيسيون دي برودوي. باش نفهمو مزيان غادي ندوزو ان اكزومبل. عندنا هاد الطابلو اللي كيبين لينا لي ستوك انيسيال لي ستوك انيسيو و فينو، وبالنسبه لي زاشا سواء دو مارشانديز دي ماتيير بروميير اي دي برودوي فيني. Alors les questions, première question, calculer le montant des achats revendus de marchandises. Deuxièmement, calculer le montant des achats consommés de matières et fournitures. Et troisièmement, calculer le montant de la production de l'exercice. Alors في كل حالة من هذه الحالات غادي نحسبوا أول حاجة لا فارياسيون دو ستوك كيف ما قلنا، اللي هي سواء كيف ما كانت الحالة سواء مارشانديز ماتيير بروميير برودوي فيني ديما هي لا فارياسيون دو ستوك ايغال ستوك فينال موان ستوك انيسيال. عاد غادي نمشيو ندوزو للكالكول ديال لي بوست اللي بغينا، باغ اكزومبل سواء اشا ريفوندي دو مارشانديز ولا اشا كونسوم. مزيان، ندوزو لا كيستيون الاولى اللي كانت هي كالكولي لو مونطون دي زاشا ريفوندو دو مارشانديز. هاد لي زاشا ريفوندو دو مارشانديز كيف ما قلنا هما ايغال لي زاشا دو مارشانديز نت موان لي فارياسيون دي ستوك، لا فارياسيون دي ستوك. الوغ بالنسبه لي زاشا دو مارشانديز عندنا 1,700,000 اللي هو المونطون ديال لاشا دو مارشانديز نت بويسك لي رابي ريميز ريستورن ايغال ا زيرو، يعني 1,700,000 ناقص زيرو غتبقى هي 1,700,000، يعني لاشا دو مارشانديز نت ايغال لاشا دو مارشانديز في هاد لو كا حيت الرابي ريميز ريستورن ايغال ا زيرو. مزيان، ها لاشا دو مارشانديز موان لا فارياسيون دو ستوك. لا فارياسيون دو ستوك كيف ما قلنا هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. ستوك فينال هو 191,000 ناقص ستوك انيسيال 204,000. دونك في هذه الحالة عندنا ستوك فينال صغير على ستوك انيسيال، دونك une variation de stock négative et un déstockage. من غادي نجيو نحسبوا achat revendu de marchandises égal achat de marchandises net اللي هو 1,700,000 ناقص ديال القاعدة ديال لا ريغل الفارياسيون دو ستوك اللي حتى هي نيجاتيف موان 13,000.
دونك 1,700,000 ناقص كتعطي ان بلس، دونك 1,700,000 بلس 13,000 اللي غتعطينا 1,713,000 اللي هو لو مونطون ديال لي زاشا ريفوندو دو مارشانديز. مزيان. ندوزو لا دوزيام كيستيون اللي هي le calcul des achats consommés de matières et fournitures. بنفس الطريقة l'achat de matières et fournitures هي 900,000 وهو المونطون ديال l'achat de matières et fournitures net puisque ما عندناش في هذا الكا un rabais remise ristourne moins la variation de stock. La variation de stock هي 480,000 ناقص 340,000. في هذا لو كا عندنا un stock final plus grand que le stock initial اللي عندنا، يعني on a un stockage de 140,000. القاعدة achat de matières et fournitures net moins la variation de stock 900,000 ناقص 140,000 كتعطينا 760,000 اللي هو لو مونطون ديال لي achats consommés de matières et fournitures. ندوزو la dernière question اللي هي la production de l'exercice. La production de l'exercice كيف ما قلنا égale à la vente de biens produits plus la variation des stocks. La vente des biens produits égale à 1,930,000 plus la variation de stock حسبناها 141,000 ناقص 101,600 دونك عندنا ستوك فينال كبير من ستوك انيسيال، دونك عندنا une variation de stock positive de 40,000. alors 1,930,000 plus 40,000 كتعطينا une production d'exercice ديال 1,970,000. باردون هنا هاد المونطون راه ما ني با اكtualisé، alors هنا خص تكون 1,970,000. فوالا كوم لو مونطر لو ريزولتا ici. alors دابا غادي ندوزو لو تريتمون كونطابل، وهاد l'écriture comptable ديال لي ستوك اي parmi les écritures comptables les plus faciles au niveau de la comptabilité. خص غير شويه ديال التركيز وصافي. اون جينيرال خص تشدو في راسكم جوج حوايج. تعرفوا une écriture اللي كتدار ديما في لو 1 دو لاني و une écriture اللي كتدار في لو 31/12 دو لاني. l'écriture اللي كدير في لو 1 دو لاني كتسمى l'annulation du stock initial. في هاد l'annulation du stock initial شنو كنديرو؟ كنديبيتيو la variation de stock quel que soit هاد stock سواء marchandise matière et fourniture bien produit etc. كنديبيتيو هاد la variation de stock بلو مونطون ديال لو ستوك انيسيال وكان كريديتيو لو ستوك براسو يا مارشانديز يا ماتيير بروميير يا برودوي فين بلو مونطون ديال ستوك انيسيال توجور. هادشي اللي كاين في لو 1 دو لاني. لو 31/12 دو لاني كنديرو لو كونترير، كنديبيتيو داك لو ستوك سواء مارشانديز ماتيير بروميير ولا برودوي فيني بلو مونطون ديال لو ستوك فينال، حيت هاد لوبيراسيون ليكريتور كتسمى لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال وكان كريديتيو اون كونتربارتي لا فارياسيون دي ستوك. هاد لا فارياسيون دي ستوك سواء كان دو مارشانديز دو ماتيير فورنيتور او لا دو بيان برودوي بلا مونطون توجور ديال ستوك فينال. هادشي اللي كاين في التريتمون كونطابل ديال لي ستوك. في لو 1 ديبيتي لا فارياسيون اللي عندك وكريديتي ستوك. في لو 31/12 le contraire, débiter stock ou créditer la variation. Le 1,1, le montant du stock initial, le 31,12, le montant du stock final. C'est tout. Alors, l'exemple اللي عندنا في le 1,1, débiter les variations اللي عندنا, variation de stock de marchandises, variation de stock de matières et fournitures, variation de stock de biens produits, créditina les stocks relatifs, les relatifs liés à la marchandise, variation de stock de matières et fournitures, les relatifs liés à l'exemple هي matière première, variation de stock de biens produits les relatifs ليها هي produits finis. خلينا لي مونطون ديالهم في لي ستوك انيسيو. alors comme كيف ما كيبان عندنا في l'écriture في le 31/12 de l'année عندنا le contraire les stocks débités marchandises matières premières produits finis و créditين les variations ديالهم غير المونطون هاد المره بالمونطون ديال لي ستوك فينا. حتى لهنا كنكون وصلنا لافان ديال نوتر كور. كنتمنى تكونوا فهمتوا. الا عندكم اي كيستيون او ريمارك فيي لي ليسي اون كومونتير و بون كوراج ا توس اي ا توت حتى ان شاء الله المره الجايه باش غنهضروا على سلسله نكملوا هذه السلسله ديال لي طرافو دانفونتير وغنهضروا على لي زامورتيسمون. في امان الله.